السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسلامة وسعادة وراحة بال يا رب. كل سنة وانتم طيبين. المدارس داخلة بقى علينا ولازم نعمل استعداداتنا ونتعلم شوية حاجات كده مع بعضينا نعملها في البيت توفر علينا في السندوتشات لولادنا وفي اللانش بوكس بقى وحكايات اللانش بوكس وتكلفته يعني. عملت النهارده اول حاجه جبنه سلطه. جبنه السلطه دي يا جماعه بنجيبها. طبعا في ولاد بيحبوها وولاد لا، بس انا بعملها للكبار والصغيرين وكله. جميله جدا، مش مكلفه زي ما بتيجي من بره. عاملين لي يعني خرطه الجبنه الواحده عامله لي حوالي 400 جرام من الجبنه السلطه. زي ما انتم شايفينها زي الجاهزه بالظبط. اعملوا كل حاجه في البيت واعمل ان شاء الله اعمل لكم شويه حاجات كده للسندوتشات بتاعه المدارس. اول حاجه عندي قطعه جبنه قريش. عارفه هي باينه في الصوره ولا لا؟ قطعه جبنه قريش. معايا بقى شويه بواقي من التلاجة يعني. عندي هنا شويه زيتون، شويه جبنه رومي مقطعين، شويه لانشون. الاساسي في الموضوع بقى الفلفل الاحمر. معايا 3 4 قرون، انا عملتهم 4 لان بصوا الفلفلايه صغنونه يعني الفلفلايه حجمها صغير، فعملت 4 فلفلات، وهاخد بس جزء صغير كده من الفلفل الحامي ده. حاجه صغنونه كده عشان تعمل ايه يعني للي بيحب الحاجات الحاميه يعني. معايا بقى شويه زيت. كده مكوناتي خلصت. هنعمل الجبنه السلطه في البيت عشان نعملها سندوتشات لاولادنا في الايه المدارس. اول حاجه كده هناخد قطعه الجبنه مغسوله، هحطها في الكبه بتاعتي. انا هحط كل المكونات على بعضها. هضرب كده بس ضربه علشان الحاجه تنزل شويه تهبط شويه. ضربناها بقى شويه اهو. هحط بقى ايه المكونات بتاعتي. هسيب 1 2 3 من كل حاجه علشان بس احطهم ايه على الوش كده، ازوق بيهم الوش يعني. الجبنه الرومي واللانشون بس كده. سايبه حاجات بسيطه جدا للايه للوش. احط شويه زيت، حاجه بسيطه جدا من الزيت. هنضربهم بقى، ولو لقيناهم محتاجين شويه بابريكا عشان يديها اللون الاحمر الحلو ده هنعملها ان شاء الله. هنشوف ده لحد دلوقتي وصلنا لحد فين وبعدين نكمل. هحط شويه بابريكا اهي، لونها فاتح شويه، فقلت ايه علشان تبقى تقنعهم تبقى زي بتاعه المحلات بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده لون وريحه وطعم يا جماعه، مش قادره اقول لكم حاجه تحفه. شايفين يا جماعه الجمال؟ شايفين الحلاوه؟ تحفه تحفه جدا. هنزوق الوش بقى بشويه ايه لانشون كده زي ما بتيجي من عند البقال بالظبط عشان نقنعهم يعني. شويه جبنه رومي، زيتون، زي ما انتم شايفين بقى الجمال ده كده. هنرش بقى كمان شويه حبه البركه عشان نقنعهم اكتر واكتر ان هي ايه جايه من السوبر ماركت حالا. ايه رايكم بقى؟ شايفين الحلاوه والجمال؟ حاجه عظمه. اعملوا كل حاجه في البيت يا جماعه، كل حاجه نقدر نعملها في البيت
نعرف طريقتها وندور على الوصفات ونعمل في البيت. دي تنفع سندوتشات للولاد، حلوة جدا، مفيدة، نظيفة، انت اللي عاملاها في البيت. كل سنة وانتم طيبين. اعملوا لنا متابعة واعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وكل حاجة. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.